Fabio! Luego hacía aire, hacía un luego ahora no hace aire. Bueno, pues por lo que habíamos venido, pero bueno, viendo cómo habéis sufrido la carrera, pues no. سباق بكل صراحة كان صعب نوعا ما. ارفع صوتك. Vraiment difficile. انا l'objectif تاعنا نكملو la course, mais bon, au début بداو هما accéléraw au début, c'était pas prévu que ça. حنا قلنا jusqu'à 200 كيلومتر باش يبداو ياكسيليريو les favoris تاعهم, mais هما داروا une autre tactique وكنا vraiment le rythme هذاك à fond au début, ça coupe les jambes. انت تعتبر اصغر منافس في هذه الاولمبياد, يعني ليست نهاية العالم انك ما وصلتش للخط النهائي. على كل حال انا كنت حابب نكملها هذه, mais bon, مازال انا خديت une expérience ومازال الخدمة قدام, ما قدرتش نزيدو نخدمو اكثر اكثر. Déjà le fait بارتيسيبينا aux Jeux Olympiques, deux athlètes en Algérie, déjà ça fait du bien, un bon signe pour continuer. ان شاء الله, لما لا الاولمبياد المقبل تحقق نتيجة جيدة. ان شاء الله نكون 25, ان شاء الله نكون جريت معهم لاول خطره نجري مع المحترفين هذوما. انا مازال ما طلعت professionnel, ما مازالني équipe continentale. وان شاء الله نزيد نجري, مازال لي مشوار طويل في continentale باش تلحق professionnel. حاجة مليحه, خديت l'expérience وهكذا باش نزيد تكون عندي اراده كبيرة باش نلحق. كي نشوف هكذا ال niveau بلي شغل مازال هكاك ومازال ما درت والو, malgré tout وجدنا كامل, mais par rapport les pros شغل ما درت والو. ثم هكذاك ان شاء الله نزيد نبين bien في continentale, بعد نطلع pro ان شاء الله. شكرا, حظ موفق. Goed bezig, hè? Eerste bergaf. Ja. Super, hè? Jongens van heel drie hier proficiat. Ja, dank je. Dank je. Первый город попал семья. Второй меня всего многие я брал, но этот я еще не думал соль. بصراحة سباق كان صعب نوعا ما, خاصة انه جاي في منحدر ويعني الصعود كان صعب جدا ايضا. الحمد لله, كما يقول لك ما اللي ما كانش كاين les chutes. وصرنا problème mécanique اليوم, كنا القدام مع premier groupe وصرا لي problème mécanique, سما deux fois crevaison و troisième fois problème mécanique اللي essaye ال manager تاعي essaye يعاود يردني le peloton, mais c'est interdit, يسمى dépasser 13 kilomètres derrière voiture. يسمى كنت bien, mais هذه هي, يسمى نهار واحد شغل classique, compétition classique هكا نهار واحد ما كاينش كيف دير la différence. يسمى الا كان عندك un problème يسمى خسرت la course, ما عندك. عيش على الاقل المشاركة, وربما في المرات المقبلة تحقق اللي الشيء المطلوب منك ان شاء الله. الحمد لله, يسمى هذه aussi ثاني داخله في l'expérience. ان شاء الله نتمناو la prochaine fois ما يكونوش هذو les problèmes ان شاء الله, والحمد لله. شكرا رقيق. الدراجين عملوا واش قدروا، الحمد لله. يوسف ريكيكي الله غالب en panne mécanique، كان مليح، كان في مع le peloton الاول. C'est un professionnel مولف يجري معاهم، كنا capables نديرو مع les top 30. الله غالب، ما كتبش ربي، en panne mécanique. ان شاء الله championnat du monde يخلفها ان شاء الله. ربما يعني راضي على المستوى اللي قدمناه يعني في Bien sûr راضيين. الالعاب الاولمبية déjà في سباق الدراجات باش تتاهل مش ساهل، باش تتاهل الاولمبيات الدراجات الهوائيه. يعني بصراحة يعني تحضير لهذه الدورة كان في المستوى، يعني من ناحية الامكانيات، من ناحية كل شيء، يعني تحقيق نتيجة ايجابية او يعني يمكن ما نقولوش فشل، يعني بما انها تجربه يعني نقولوا ممكن شوية ناجحه، يعني كاين اسباب خلات الدراجين يعني اخرى ما احنا التحضيرات، مثل يوسف ريكيكي محترف تما جاي يجري directement. ما التحضيرات كانت جيده، الحمد لله في كبرك. Bon، السباق كان صعيب شويه، كان على بالنا هنا بلي حيكون صعيب، mais قلنا هنا au moins à partir de 150 كيلومتر يبداو ياكسيليريو باش يخدموا les favoris تاعهم. Mais au début de course اكسيليرا وكانت vraiment صعيبه، ça coupe les jambes، plus circuit صعيب بزاف في ال début. وكما انا قلت، انا déjà انا كنت حابب نكمل juste la course parce que pour prendre l'expérience، اني j'ai que 21 ans، plus jeune ici. والحمد لله ماني ديت une idée على كيفاش تكون، كيفاش le rythme تاع professionnel. انا مازال ما لحقت professionnel، راني amateur continental في équipe continentale. Alors راني ديت une idée على كل حال كيفاش باش هكا باش تكون عندي اراده اكثر كبيره، باش نشوف اني شفت vraiment واش درت كامل مع هذوك، شغل ما كاين والو. ثم لازم مازال الخدمة القدام، وان شاء الله les Jeux olympiques الجايين ان شاء الله نكون 25 نقدر نكون professionnel. Le fait déjà participer مع les meilleurs du monde، ça fait déjà quelque chose. باش تكاليفينا هنا déjà شغل صرات par rapport les autres. عندنا هنا niveau africain، mais niveau mondial مازال شويه، شغل رانا نتقدموا على كل حال. يعطيهم الصحه، وانا كنت حاب نكمل la course باش قلت لهم ان شاء الله ندير le possible تاعي، mais dommage كانت la course trop vite. سما درت jusqu'à la fin، c'est bon، حتى وين ولا ما يدوروش رجليا، تما ال commissaire وهكاك وكملت. Après le commissaire يقول لك y a un temps il faut pas dépasser. نعطي لهم، نقول لهم يعطيكم الصحة، ومازال مازال خير قدام. هذه juste pour prendre l'expérience وكامل. Déjà le fait déjà participer، ça fait quelque chose. ومازال ان شاء الله مازال les courses، مازال beaucoup de courses، مازال عفايس بزاف مازال ما جستهم باش نلحق لهنا professionnel. تسمى انا le fait que بارتيسيبيت تسمى مليحة كي دير course هكذا، وان شاء الله فيها خير. Bon، السلام عليكم. كما شفتوا la course كانت صعيبة وسما كان فيه problème mécanique de واحد trois fois، سما ما سمحليش باش نعاود. Bon، صرات لي crevaison مع الاول، عاودت وليت ال peloton. La deuxième fois كيف كيف، mais la troisième fois ما كاش، سما برديتي سما presque واحد 5 ولا 10 minutes، سما ال peloton كان راح. Même سييت نعاود نولي، mais la course كانت dure، يسمى كان ال rythme عالي بزاف. وكما يقول لك واحد، الحمد لله اللي ما صراوش les chutes، جوزناها bien ودخله في l'expérience هذه. ان شاء الله la prochaine fois نديرو اللي علينا. راك راضي يعني على هذا الاداء اللي قدمته رغم المشاكل اللي تواجهت؟ Bon، لا غير يسمى الواحد كان في نهار، والحمد لله كنت في نهاري، ويسمى كانت مقدره هكا والحمد لله. يسمى الواحد كي يقول ما كاش les chutes وما صرنا والو في la course، خاطر كاين plusieurs coureurs طاحوا يسمى grave. الحمد لله حنا صرنا problème mécanique. يسمى هذا ال course هذه كانت نهار واحد ماشي tour ولا. يسمى كي تجري نهار واحد ما عندكش la chance كي تتعرض les en pannes كيما هذو، وحنا درنا الحمد لله، درنا اللي علينا. كلمة الشعب الجزائري دعا لك وتمنى لك كل التوفيق يعني قدام. ويعطيهم الصحة. احنا ما احنا كنا حابين يسمى نفرحوهم، ودرنا يسمى واش قدرنا نديرو، وان شاء الله نفرحوهم في موعد واحد اخرى جاية championnat du monde ان شاء الله اللي. نقدروا نديروا فيها un bon résultat ان شاء الله. Congratulations, vous avez fait un très bon parcours et vous êtes champion aujourd'hui. Comment ça a été le parcours? On était un peu dispersés pendant la course et on est arrivé comme ça tous les cinq et avec le staff également. Parce bien roulé, Greg il on est a arrivé, anticipé, il a choisi le meilleur moment. Et pour Kevin De Weert aussi, le coach, c'est une première et quel départ. C'est une première médaille pour la Belgique, comment vous sentez? C'est super. Ouais, d'abord on va essayer de s'hydrater. Vous êtes champion aujourd'hui, le peuple belge est vraiment content avec cette première médaille. On sait que par le passé, vos relations avec Greg Van Avermaet n'ont pas toujours été roses, mais là on a l'impression qu'il y avait vraiment une super ambiance. Un mot pour le peuple belge? Ouais, bah, je veux dire, il n'y a jamais eu, il y a jamais eu de bagarre entre nous. Il y a toujours une rivalité parce qu'on est des coureurs similaires. Ouais, mais je connais Greg depuis on a pris notre passé. Responsabilité, équipier avec lui chez Lotto et chez BMC. On est super content avec voilà, la médaille. Il y a eu des fois des mots peut-être Merci. mal compris.